زيارتنا للنجف الاشرف السيد علي السيستاني، لان احنا من هسه عندنا العيد نستشار ننتظر النجف سيد علي السيستاني الكبرى العظمى، آية الله من بعد الله هو صار. ليش ما يحكي عن الفساد؟ هو من الحكومة؟ الحكومة شيعية، لا حد يكود، لا حد يقول الحكومة سنية، لا حد يقول الحكومة مسيحية، المسيحيين اقلية شعبناهم شعبهم داعش. الحكومة بيدنا احنا الشيعة، النجف الاشرف بانين كل واحد بقد الله، قد الله جوامع والفقر والكم 7 ايام لا اكل ولا الله يقبل محمد. احنا اهل الخير، العراق ميت جوع، تعرفون احنا هنا عايشين بالعراق، انا ما عايشه، انا ام خبز يابس تاكل. استراليا خلتنا 6 سنين فلوس، تدرون ما حد يدري. ساكتين ليش؟ احنا جبناء، شعب جبان، لا حد يقول يبيع بطولات، احنا شعب جبان، احنا نريد واحد الف رحمه على صدام، ليش؟ يقتل ويذبح يحبوها، تقولوا خرب ليش صدام، صدام صار كان يذبح هذول ضده، المعارضة ضده، يذبحهم عبدين، خرب عيشتهم، جاي يموتون الف اليوم، ملايين يموتون، بس اريد اوصل رسالة، انا مو شاب، شاب كم شباب راح، شباب والله.